قهاوي بطلعتك مولانا. الله. الجوامع قامت الشبان تدخلها. عمت عينه هن يسولفون عليك. ايه. قمت الخطبة تفحط من تكملها. الله ولا حد. وصمنا لك بدمنا بهام فوق بهام يا الابيض. إيه. ما تتعب فرشة الرسام. الله. بصمنا لك بدمنا بهام فوق بهام يا الابيض، ما تتعب فرشة الرسام. بدت قصتك نهر فيض التسعينات. نهر يمشي على طوله وما لبس للثام، وطلع صيتك بوقت الروس مضمومات. إيه. بوقت كاسيتنا ندور للف مضمومات، بوقت كل ساعة حزبي يحط درج على البيت وغرفنا نخاف منها وبالسطوح ننام. بوقت الفنك تقول انا احب حسين، لو بالبوقة القم لو بشي. اي والله، اي والله، اي والله، اي والله. بوقت الفنك تقول انا احب حسين، لو بالبوقة القم لو بشي عظام، ومن عندك انتشرت فكرة الخدام. الله. يا غير عمامتك ما نلقى الاسود بيك. الله. قلبك الله الله. يا غير عمامتك ما نلقى. ما نلقى الاسود بيك. قلبك والجفن مولاي نفس الخام، عصا موسى وعصاك الهدف واحد كان. عصتك تحولت بوجوههم ثعبان، وعصتك رمح صارت بالصدور تنام. شعب عوشيتك الزيتون طابع بيه. الله. الوحيد انت البنى ثورة بوقت هالدرام. الله. ابو مؤمل.